الناس رايده الرد. يعني لا اقول لك ما موافقة، راح تقلهم فتحيه ما وافقه. إيه ليش ما توافق؟ انا اريد اعرف السبب ليش ما. ايش بيه حميد؟ بيلوله ناقصه شيء؟ ليش ما توافق؟ ابويا انا ما قلت ما موافقة. مو اخوك فايز الشفيه يقول ما موافقة. انا اقول لك ما موافقة، ليش تلح عليها؟ اذا انت تستحي منهم انا اروح اقلهم قابل الزواج بالقوة. خلف الله على الناس اللي احترمونا وقدرونا واجوا يناسبونا. ليش ما يحترمونا؟ احنا شبينا؟ لو كيف انت شرطي؟ اسكت ولك اسكت. البيت اللي بيه واحد مثلك منو يتقرب له؟ منو اللي يجي على فتحيه وبيها واحد شكول من هالشكول هاي ابو الخوات؟ كسرت عيوننا، ما خليت نشيل روسنا ونباوع على الناس. الله ياخذك ويخلصني منك. يا الله. هسه شلون؟ ايش راح نقول للناس؟ احكي فتحيه وفضيها.